القاهرة بتحب الحاجات الصاحية، والناس بتحب ترقص كده وتحب تتحرك، سواء إن كان على حاجة حزينة اللي هي بترقص أو الحاجات السعيدة جدا اللي هي بترقص يعني. كمان بعد يعني الربيع العربي او ايا كان اسمه ايه يعني، بس بقى فيه انفتاح اكتر، فده خلى ان المدينه تبقى اقوى يعني. اعتقد ان احنا الشباب عندنا برضو عندهم طاقه وبيحبوا الحاجات الغشيمه، وعشان كده بقى فيه مهرجانات. لما المهرجانات ظهرت الحاجات كلها بتاعتنا اكتر، في بيتس، بس البيتس دي مصرية أكتر. حاجة أساسية من أساسيات إن التراك ده يبقى مهرجان، نفس الطبلة مثلاً اللي كانت موجودة في الأغاني زمان، بس هي بقى صوتها عالي جداً، ضخمة جداً، بترزع كده في دماغك، والموضوع طالع من الشارع. في رقص معين بيتعمل اللي هو زي الدق والتشكيل، والناس كلها بتبقى لابسه بطريقه معينه، او الناس حتى اللي بتحلق وبتعمل حاجات في شعرهم، والثقافه موجوده في المكان ما بين الناس. اعتقد برضو الفوكالز حاجه بتميز المهرجان، لان مثلا لو السادات او 50 او اي اسم معروف في المهرجان عمل تراك مش على مزيكه مهرجان خالص، هتلاقي الناس بتقول عليه مهرجان برضو. كلهم حواليك هتمشي هيقطع بيك اصحاب بالسلكة البعضة باصحاب الخيانة بطبعها باصحاب. الجيل الجديد مثلا في المهرجانات، تعال نقول زوكش، يانج زوكش، عنبة، ان هم بيكتبوا الليركس بتاعتهم بنسبة 100%، بيعملوا فري ستايل بشكل زي الرابرز بقى، وفي نفس الوقت قدروا يطوروا حتة في المزيكا، بس الموضوع كان مهرجان برضو. زوكش مثلا بالذات هو اصلا بروديوسر برضو، كان من اول الناس اللي كانت بتطور في المهرجانات في ناحيه ان هو يبقى معاه تراب، من ناحيه المزيكا ومن ناحيه الليركس برضو. شكله منا يبقى سيبنا فرق 100 زادة اسمعني كتير فكرة خد لساني ليك سالة طويل بيخبط في النجف بس فيك كتير على التلف شغل كتير مفيش نوم هتنام هتاخد بالقلم شقة كتير ما تلزم. احنا اعتبرنا فاميليا كده، احنا جروب كده اخوات، واحنا هنا اصحاب من قبل الاغاني، من قبل ما نعرف حتى سكه الاغاني. اعرف زوكا قبل اي حد اشتغلت معاه. كان بيعمل مزيكا تكنو من ساعه الوقت ده. كده كنا بنبقى مستغربين، احنا كلنا كنا بنغني مهرجان بس برضه كنا في حته ثانيه، حته الشعبي. فحوار ان كان مزيكا فيها تكنو للمهرجان دي كانت جديد وقديم الموضوع، بقول لك من ايام حدايق 303. هو في المهرجانات بالظبط في حاجه اسمها عظم بتاع الدرامز، وده اللي بيبقى اساس الدرامز واللي بيتسجل عليه، وبعد كده بيتحط عليه كميه الحاجات بقى اللي فوقيه ده. فانا حاسس دي حاجه من اللي انا استحلت فيها، ان انا فضيت الدرامز شويه، وده ادى مساحه ان البيز يظهر، الموسيقى تظهر. بيقول ايه هو؟ كان بيغني عادي، بس في نص الكلام قال حاجات فيها سياسه وبتاع، وده ممنوع في المسابقه، وممنوع عامه تقريبا في الحفلات كلها يعني، او الاماكن وكده يعني، فنزلوه. يا شباب انا عايز عمرو سعيد يا جدعان او زيدان في الوقت التاني. في 2011 و2012 و2013 و2014 الشارع كان مفتوح جدا، كان في حفلات كتير، وفي نفس الوقت كان في مثلا ماتشات، واغلب الشباب كانت بتعمل نشاطات في الشارع، بتتجمع، بتحس احساس معين كده، بتفرض سيطرتك، بتحس بنفسك اكتر عامه. فاحنا كنا بنخرج الطاقه في اكتر من حاجه يعني.
كل ده اختفى فجأة. فطبعا الطاقة دي عايزة تخرج في حاجة، فاهم؟ فكل حد بقى اتسحل سحلة، في ناس أصلا يعني اتجننت، وفي ناس اتحبست، في ناس لسه تحسهم يعني لو قابلتهم هتحسهم لسه في 2011، فاهم؟ لسه ما جوش من الميدان، فاهم؟ أنا عن نفسي اللي هو يعني انعزلت أكتر، فبقت الطاقة والأفكار دي كلها بقت موجودة بس جوايا وما بتخرجش. مع اصطدامي بقى بالموسيقى مثلا التكنو والموسيقى عامة، فلاحظت ان اللي انا سامعه ده الحاجة اللي هي العنيفة واللي في نفس الوقت حزينة قوي وفيها عنف بيحرك، ده هو ده نفس الاحساس اللي انا حاسه بالظبط. ما اعتقدش مثلا ان في اللي هو حاجة مجمعة الناس بتاعت التكنو والناس بتاعت التراب والناس بتاعت المهرجانات. نوع المزيكا نفسه هو حاجة جديدة بالنسبة كمان للمشاعر اللي الناس عايزة تعبر عنها. في ثقافة بتتكون، في موضوع بيخرج بره فكرة المزيكا بس، يعني فاهم؟ تقولوش انتوا ما بتقولوش يعني بتقولوا اخو منيوكا مش ابن متناكا مثلا؟ لا بقول ابن متناكا. عايز اجي يا عم. يلا والله عايز اجي رام الله. يلا تعال، بدك نظبط شيء برام الله؟ بس هو ان انا اروح دي حاجه سهله صح؟ مش اسهل شيء يعني مش اسهل حاجه بالدنيا بس حتيجي. بس انا كنت عايز اعرف اللي هو عندنا بقى واحنا بيبقى في مشكله واحنا راجعين مثلا، وده بيبقى عادي طبيعي يعني. مش مفروض يكون في مشكله لا. فكر انه عادي. هو انا كده كده اصلا عايز اللي هو في الوقت اللي جاي ده اركز مع رام الله شويه، لو معاك فاهم، ولو هيكل فاهم، والشله دي فاهم خطر برضو، شاب جديد فاهم قشطه. لان برضو انا بحس اللي هو انتوا عندكم دماغ كده مثقفه شويه يعني اعمق كده شويه في الكلمات والحاجات دي. احنا عندنا احس اللي هو قشطه الحته دي مش يعني موجوده حته شارع كده بس مش ما فيهاش قضيه قوي مثلا في الكلام، او ما فيهاش سيلف ريفليكشن. ايوه بالظبط بالظبط. دي القعده اول. احنا كلنا يعني دايرة صحاب من زمان، يعني بنعمل حاجات مختلفة بس عادي لما بنتجمع من زمان يعني، واحنا بنحب فكرة ان احنا نبقى مسحورين في حاجة يعني عامة. مش شرط كده اذا كان مزيكا او اي حاجه، فاهم؟ بس احنا كجروب بالذات صحاب كده يعني ثقافتنا نفس الثقافة، نفس الدماغ كلنا، عندنا نفس الحاجات اللي كنا بنسمعها زمان، نفس الفهم كده يعني. ده انفلات فوضى بتحكم مين متساق، عين بتبلم مخ اتصاب، نهر سحر العقل اتشاط. سواء الكلام انا حاسه قفش شويه. ايوه هو مش زي انت جاي تحبسنا هنا. انا ساكتين له ليه يا جماعه؟ ممكن اجرب حاجه كده. مسجل لي بقى. ماشي. جربوها ولسه من الشارع، اتعلمت الفكره من الشارع، شربت الصنعه من الشارع، مزيكا ضلمه من الشارع، كله هنا بحكم الشارع، خدنا البوسه في الشارع، تحفيل في نص الشارع، مش فارقه مش فارقه، عيشه صعبه مش سهله، كنت تافه من الزبه، ما خلتليش المحبه، طريق طويل لسه حبه، مكان جديد ولسه هبدا، ميزان في عقلنا الكتيبه، قاعدين دماغنا مزيكا، سيبنا العيشه السعيده قاعدين في دماغنا. يعني انا بقالي كذا سنه كده يعني واخد قرار ان انا ما بقاش في الواقع، بحس بقى باحساس مش كويس لو اختلطت بالعالم الواقعي قوي. لا انا مش عايز اعرف اللي بيحصل عن العالم ومش هتفرق في حاجه. لا انا عايز افكر، عايز اسرح، عايز اكون انا افكاري عن العالم، مش عايز العالم هو اللي ياثر فيا وابقى درس في الدايره. لا يعني انا يا اما ابقى بره الدايره خالص يا اما ابقى انا بحرك الدايره. انت عارف في حاجات مشتركه ما بين كذا حاجه اللي هي كلهم فيهم نفس الحاجه بالظبط. زي مثلا لو انت هتروح حفله خط او انت هتروح حضره او انت هتروح ماتش، هي كلها حاجات اللي انت بتسمع الحان متكرره وبتقعد تعيدها مع نفسك، والناس كلها بتقعد تردد نفس اللحن بشكل متكرر كده،
وبتخرج من ده حاجة كده روحانية. هي نفس الحاجة أنا بشوفها نفس الشكل بالظبط يعني، فاهم؟ فكرة أصلا إن يكون في ناس تانية في العالم عندها نفس الطاقة بتاعتي، يعني دي فكرة حلوة يعني. بس أنا لما عملت المزيكا دي اكتشفت إن هي بتعبر برضو عن الناس اللي هم مروا بنفس التجارب اللي أنا مريت بيها بالظبط يعني.